निदाए मदारिस चैनल को देखने के लिए सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन दबाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام حياك الله. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. سبحان الله. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا السميع البصير. سبحان الله. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. صدق الله